السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا لا ليكتور، غادي نديرو ان شاء الله لا ليكتور الوحدة الأولى الأسبوع الثالث، المجال لا سيفيليزاسيون ماروكان الحضارة المغربية، الصفحة رقم 25. لوبجيكتيف هدف الدرس ليغ اي كومبروندر ان تكست انفورماتيف، يعني نقراو ونفهمو. ليغ اي كومبروندر ان تكست، نص اللي كيعطينا معلومات، ان تكست انفورماتيف. قبل قراءة النص سنجيب عن الأسئلة ديال j'observe et je découvre، خصنا نجاوبو عليها قبل قراءة النص. j'observe et je découvre يعني ألاحظ وأكتشف. السؤال الأول observe les photos, que vois-tu؟ لاحظ الصور، ماذا ترى؟ عندي هنايا الصورة الأولى والصورة الثانية. كيف ما كنشوفو في الصورة الأولى كنشوفو واحد المرأة اللي كتصاوب واحد الزربية، والصورة الثانية كنشوفو زرابي معلقة في الحيط. إذا نقدروا نقولوا جو فوا لا فوتو دون فام كي فابريك ان طابي. وهنايا في الصورة الثانية جو فوا لا فوتو دو طابي اكروشي ان مور، معلقين في الحيط. ويمكن لينا نكتبو جو فوا لا فوتو، يعني كنشوف الصورة دون فام، صورة مرأة، كي فابريك ان طابي اللي كتصاوب واحد الصربية، اي لا فوتو والثانية اي لا فوتو صورة زرابي معلقة في الحيط، اي لا فوتو دو طابي اكروشي ا ان مور. Je vois la photo d'une femme qui fabrique un tapis et la photo de tapis accroché à un mur، معلقين في الحيط. إذن هذا بالنسبة للسؤال الأول. نزول السؤال الثاني. La deuxième question. Selon toi حسب رأيك أو في نظرك de quoi va parler le texte، عن ماذا سيتحدث النص. النص حنا مازال ما قريناهش غير كفرضية، يعني في نظرك علاش غادي يتحدث هذا النص هذا. entoure la bonne réponse، غادي ندورو على الجواب الصحيح. هنا عندي جوج ديال الاختيارات. il va raconter une histoire، واش هذا النص هذا غادي يحكي لنا حكاية أو قصة، أو il va donner des informations، أو لا غادي يعطينا معلومات. إذا هنا هذه فقط كتبقى فرضية اللي ممكن نحطو. غادي نقولوا بأن على حسب لوبجيكتيف أو الهدف ديال الدرس lire et comprendre un texte informatif، يعني أنني نقرأ ونفهم ان تكست اللي كيعطيني معلومات. نقدروا نقولوا بأن هذا النص هذا il va donner des informations، يعني غادي يعطينا معلومات. دابا ندوزو للقراءة. لي طابي، الزرابي. لي ماروكان، المغاربة، يستعملون بوكو كثيرا، المغاربة يستعملون كثيرا لي طابي الزرابي pour couvrir، يعني لكي يغطوا لو سول، باش يغطيو الأرضية. cette tradition، هذه العادة، se pratique، يعني تمارس أو تزاول dans les riches maisons، يعني في المنازل في المنازل ديال الأثرياء، لي ريش يعني الأغنياء أو الأثرياء، في المنازل ديال الأغنياء أو الأثرياء. مي أوسي، ولكن أيضا سو لي طونت، تحت الخيام، لأن كاينين اللي في دوك الرحل اللي كيكونوا اللي كيتنقلوا كيديروا الزرابي في الخيام. سو لي طونت يعني تحت الخيام. لي طابي الزرابي سون تيسي يعني تنسج sur des métiers à tisser، يعني بآلات للنسيج، ou bien noué à la main، أو لا كتعقد باليد، يعني بحال هاد المرأة هادي يعني كتخدم بيديها بلا آلات. يعني هنايا عندي جوج طرق ديال باش كيصاوبوا لي طابي، باش كيصاوبوا الزرابي. ils ont des motifs لي موتيف بحال رسومات أو زواقات différents مختلفين selon les régions، حسب المناطق. le tapis de Rabat،
يعني الزربية ديال الرباط est en pure laine يعني من الصوف الخالص en pure laine. Généralement عموما il a un fond يعني واحد الأرضية uni موحدة عندها لون موحد d'une seule couleur لون واحد d'une seule couleur. Au centre في المركز أو في الوسط il est décoré يعني كتكون مزينة هذيك الزربية d'un médaillon يعني بحال واحد الميدالية. sur les bords في الجوانب il y a des bandes يعني كاينين أشرطة de différentes يعني des bandes de différentes couleurs بألوان مختلفة avec des motifs floraux يعني ديك الرسومات أو ديك الزواق اللي فيهم كيكون على شكل ورود أو جيومتريك أو لا أشكال هندسية. لو تابي دو موين أطلس دو موين أطلس يعني الزربية ديال الأطلس الصغير اي دو أو أطلس أو ديال الأطلس الكبير سون في افيك دو لا غروس لين يعني كيتصاوبوا بالصوفة غليظة دو لا غروس لين لين هي الصوفة بالصوفة غليظة. ils sont décorés كيكونوا مزينين دو موتيف جيومتريك كيكونوا مزينين أو مزوقين برسومات على شكل أشكال هندسية جيومتريك إما تريونغل يعني مثلث أو كاري مربع أو لوزونج معين. ديسبوزي باغ بوند كيكونوا مرتبين على شكل أشرطة هادوك الأشكال الهندسية كيكونوا مرتبين على شكل أشرطة. لو تابي فون لي تابي فون لا فيرتي يعني الزرابي كيشكلوا الفخر دو لارتيزون ديال الصانع التقليدي ماروكان المغربي. لي تابي فون لا فيرتي دو لارتيزون ماروكان يعني الزرابي كيشكلوا الفخر ديال الصانع التقليدي لارتيزون ماروكان المغربي. دابا عاوتاني غادي نوليو نديرو قراءة أخرى. لي تابي les Marocains utilisent beaucoup les tapis pour couvrir le sol. Cette tradition se pratique dans les riches maisons, mais aussi sous les tentes. Les tapis sont tissés sur des métiers à tisser ou bien noués à la main. Ils ont des motifs différents selon les régions. Le tapis de Rabat est en pure laine. Est en pure laine. Généralement, il a un fond uni d'une seule couleur. Au centre, il est décoré d'un médaillon. Sur les bords, il y a des bandes de différentes couleurs avec des motifs floraux ou géométriques. Les tapis du moyen atlas, les tapis du moyen atlas et du haut atlas sont faits avec de la grosse laine. Ils sont décorés de motifs géométriques, triangles, carrés, losanges, disposés par bandes. Les tapis font la fierté de l'artisan marocain. دابا غادي ندوزو الأسئلة اللي بقاو لنا. Je lis et je comprends. أقرأ وأفهم. إذا بالنسبة للقراءة راح قرينا et je comprends وفهمنا النص. دابا غادي نجاوبو على الأسئلة. دابا la troisième question. Lis le texte et réponds aux questions. اقرأ النص وأجب عن الأسئلة. إذا عندي
هذا السؤال الثالث فيه جوج ديال الاسئله. الاول à quoi servent les tapis dans les habitations marocaines. à quoi servent يعني لاش كيصلحوا الزرابي لي طابي dans les habitations كنقولوا les habitations او les maisons في المنازل المنزليه. لاش كيصلحوا الزرابي في المنازل المنزليه؟ اذا هنايا شفنا في النص بان لي طابي سيرف بور كوفرير لو سول باش يغطيو الارضيه. وغادي نكتبوا لا troisième question. عندي السؤال الاول هذا الجواب ديالو لي طابي سيرف ا كوفرير لو سول كيصلحوا باش يغطيو لنا الارضيه. عندي السؤال الثاني دائما حنا في رقم 3 tous les tapis sont-ils fabriqués de la même façon. واش كل الزرابي كيتصنعوا بنفس الطريقه de la même façon؟ بطبيعه الحال نو، حيت شفنا بان كاينين اللي كيتصنعوا بالالات، كاينين اللي كيتصنعوا باليد، كاينين اللي كيتصنعوا بالصوف الخالص بحال الزربيه الرباطيه، كاينين اللي كيتصنعوا بلا غروسلين يعني بالصوفه الغليظه. يعني كل وحده باش كتصنع وكل وحده بالطريقه ديالها. دونك نقدروا نكتبوا نو ils ne sont pas fabriqués de la même façon. يعني ما كيتصاوبوش بنفس الطريقه. non ils ne sont pas fabriqués de la même façon. دابا غادي ندوزو je lis et j'écris. اقرا واكتب. La quatrième question. Écris le nom de chaque tapis. إذا غادي نكتبو الاسم ديال كل زربية. طابي à motif floraux يعني زربية فيها زوقة أو رسومات على شكل ورود. طابي à motif géométrique زربية فيها رسومات أو زوقة فيها أشكال هندسية. اذا كيف كنشوفوا هنايا هاد الزربيه هذه الاولى هي اللي كنشوفوا فيها الاشكال الهندسيه، هي طابي ا موتيف جيومتريك. هذه هي الزربيه ديال الموين اطلس او ديال لو او اطلس يعني ديال الاطلس الكبير. وهذه هي الزربيه يعني اللي كنقولوا لها الزربيه الرباطيه اللي فيها كنشوفوا يعني فيها لي موتيف فلورو يعني فيها اشكال او رسومات على شكل ورود. اذا غادي نكتبوا هنايا طابي ا موتيف جيومتريك يعني زربيه فيها اشكال هندسيه. وهنايا اذا هذه هي كيف كنقولوا لها الزربيه الامازيغيه، هذه الزربيه الرباطيه الثانيه. اذا هذه طابي ا موتيف فلورو فيها رسومات على شكل ورود. طابي ا موتيف فلورو. هنا خصنا اس موتيف. اذا دابا هذا السؤال الرابع ندوزو جو ميفالي اقوم تعلماتي. لا 5e question. نبداو بلا 5e question. quelle est la différence entre le tapis رباطي يعني الزربيه الرباطيه يعني quelle est la différence ما هو الفرق بين الزربيه الرباطيه entre le tapis رباطي et le tapis amazigh والزربيه الامازيغيه اللي كاينه في الاطلس المتوسط وفي الاطلس الكبير. شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ اذا نقدروا نقولوا بان لو طابي رباطي يعني الزربيه الرباطيه est fabriqué avec de la pure laine يعني مصنوعه من الصوف الخالص
avec une couleur unie يعني لون موحد et un médaillon au centre عندها واحد الميدالية في الوسط أو في المركز. لو تابي أمازيغ يعني الزربية الأمازيغية est fabriqué avec de la grosse laine يعني بصوفة رليضة et des figures géométriques وأشكال هندسية. إذن هذا هو السؤال الجواب ديال السؤال الخامس. لو تابي رباطي، إذن هذه هي الفرق ما بيناتهم. لو تابي رباطي يعني الزربية رباطية est fabriqué avec de la pure laine avec une couleur unie et un médaillon au centre. Le tapis amazigh est fabriqué avec de la grosse laine et des figures géométriques. D'abord, la sixième question dit deux informations de ce texte que tu as retenu. اذا هنايا غادي نقولوا جوج ديال المعلومات من هذا النص هذا اللي حنايا شديناهم او اللي عقلنا عليهم او اللي فهمناهم مزيان. دو انفورماسيون جوج ديال المعلومات. اذا كيف ما كنشوفوا في هذا النص هذا كيف ما اكدنا الفرضيه قلنا il va donner deux informations دونك عطانا معلومات من خلال القراءه ديال النص يعني خدينا بزاف ديال المعلومات من هذا النص هذا. حنا غادي نقولوا غير جوج من هذوك المعلومات اللي خدينا. اذا ممكن نقولوا هذا فقط كمثال ممكن نقولوا المعلومه الاولى on fabrique les tapis avec la laine يعني تعلمنا باننا كنصنعوا الزرابي من الصوف on fabrique les tapis avec la laine. المعلومه الثانيه اللي تعلمناها les tapis ne sont pas fabriqués de la même manière يعني الزرابي ما مصنوعينش بنفس الطريقه. اذا هادو فقط كامثله. كاين بزاف ديال المعلومات اللي خديناهم من هذا النص هذا اللي ممكن نكتبوهم من غير هادو بجوج. اذا هكذايا كنكونوا سالينا الحصه ديالنا ديال لا ليكتور. ما تنساوش تشاركوا في القناه باش يوصلوكم الدروس المقبله ان شاء الله.